عندك ستة بيضات. اه. كسرت اثنين وطبخت اثنين واكلت اثنين، الباقي كم؟ ده ب 100، ب 200 جنيه. السؤال ب 200 جنيه، لو جاوبته صح. ب 200 جنيه. 200 جنيه. سهله. شنو هو؟ البيضات، البيض بتاعك ده بتاع طير انت داير. خليك من الطير، البيض يا حبيبنا. انت عندك ستة بيضات. هاي. كسرت اثنين. هاي. طبخت اثنين. اكلت اثنين. الباقي كم؟ والله يا انت طبعا ايامات ده يعني في انفلونزا الطيور عندنا هناك في السوق المحلي. طبعا يعني البيض ده بيجيبوا لك من الديك، الديك البديهي. ديك منو يا حبيبنا؟ الديك ده ما طير. انت خليك من الديك. ها. انت عندك ستة بيضات. ستة بيضات عديل كده ده ب 200 جنيه. اكلت اثنين. ستة بيضات ده بكم؟ يا حبيبنا، انت عندك ستة بيضات، انت فاهم السؤال ولا انت بتجغبز؟ بتقول في شنو؟ قول لي طيب. عندك ستة بيضات، كسرت اثنين، طبخت اثنين، اكلت اثنين، الباقي كم؟ انا داير العدد، ما داير.